الخير عليكم. اليوم حنحكي على سوجي بزاف موتيفيني، سي لو ريكروتمون على تويتر. بزاف ناس سقساوني كيفاش راهو يندار لو ريكروتمون على تويتر. دابور لازم نفهموا تويتر منين تجيب لي طالون نتاعها ولا وين تصيبهم. دونك لا بروميير ايتاب في هذا الفيديو هذه حبيت نحكي على سورس دو بروفيل، وعندهم بليزيور سورس. لا بروميير هي لي زوفر تاع تويتر في لينكد ان. لو برينسيپ تاع لينكد ان كيفاش يخدم، قد ما تكون عندك معمر لو بروفيل تاعك ويكون عندهم في لانونس تاعهم بليزيور كريتير، يقدر يصرى ان ماتشينغ سورتو وقت اللي انت تخيل انك يلحقوك لي نوتيفيكاسيون من ان بو بارتو. دونك اوتوماتيكمون يقدروا يلحقوك لي نوتيفيكاسيون ولا لي جوب اوبورتونيتيز تاع تويتر. بصح شنو لازم لو بروفيل تاعك تاع لينكد ان يكون اسي ديتايي اسي معمر وتكون ماكتيفي لا ريشيرش اوتوماتيك. دونك بور ريسيفوار لي بوست عندهم ثاني يستعملوا لو نيتورك تاعهم، دونك ناس يعرفوهم ناس يتلاقاوهم، يخدموا بالنيتورك تاعهم بزاف، يخدموا بلا ريكومونداسيون سيتادير ان كولابوراتور ريكوموند ان كانديدا ليكيب ريكروتمون. وباش نقول لكم ثاني بلي ليكيب ريكروتمون تاعهم راهي سبيسياليزي بار بروفيل، سيتادير لو ريكروتور عندهم ان ريكروتور بار دومين. دونك خدمته انه يحوس على لي بروفيل. دونك هذه هي لا تاش نتاعو على بها نهار كامل هما يديروا في لو سورسينغ. ثاني وين يقدروا يلقاو لي بروفيل تاعهم، يقدروا يلقاوهم في لي زيفينمون. و لان دي كا اللي تلاقيت بهم دان مونطور قالت لي راحت لا كونفيرونس غريس هوبر، تلاقات وحده تخدم في تويتر عطاتها لو سي في تاعها، من بعد السي في تاعها وصلاتو. دونك اترافير لي كونفيرونس هادو نقدروا نديرو دو نيتوركينغ. دايور غريس هوبر 2019 نفتحوا لي زانسكريبسيون، نحط لكم لو ليان لتحت باش اذا حبيتوا تروحوا واي ما تلقاو لوبورتونيتي تاعكم لتما. دونك اوسي يلقاو عندهم داتا بيس تاع لي كانديدا اللي يلقاوها في twitter.careers.com. دونك عندهم اون بلاتفورم دو كانديداتور اون لين. ثاني نحط لكم لو ليان من تحت اسفل الفيديو، اطلعوا عليه كروزيو فيه بيان، حوسوا عليه، تلقاو كامل لي زوبورتونيتي اوفيرت بار سيت في الميدل ايست، في لوروب، لازي، لي زيتازوني. دونك ان بو بارتو في لو موند عندهم لي ريكروتور تاعهم. دونك فريمون لازمكم تخدموا على لو سي في نتاعكم، طلعوه في لا بلاتفورم، وكاين ناس ديدي جوست بور لا ليكتور تاع لي كانديداتور او لي سي في. ثاني يلقاو لي كانديدا تاعهم اترافير لينكد ان. دونك هما يديروا هما اللي يروحوا يكونتاكتيو لي كانديدا، عجبو لو بروفيل تاعو، لقى بلي يتوالم مع لو بوست، دونك هو يكونتاكتيه اترافير تويتر اترافير فيسبوك. دونك يخدموا ميم سور لي ريزو سوسيو. و فوالا دونك هادو كامل لي سورس تاعهم. وسي كاين لي سالون دومبلوا وين لي بزاف ناس سقساوني على لي ستاج. دونك عندهم لي سالون دومبلوا تاعهم، عندهم لي بوست دو ستاج اوفير، لي زيفينمون تاعهم تاني اوفير بور لي ستاجير. داير تلاقيت واحد لتما ستاجير جا دار من المكسيك. دونك عندهم لي ستاج اوفير. وشنو لازمكم بيان تسيبليو لا كانديداتور تاعكم وبيان تحطوها تلوها في لا بلاتفورم وتقعدوا في رحله بحث. باغ اكزومبل لو مونتور تاعي جاي داير بارطاجيت القصه نتاعو من قبل في لينكد ان، il avait comme but de rejoindre Twitter. دونك حوس على كامل لي ميثود كيفاش يحط لا كانديداتور تاعو باش من بعد صلحت له. دونك اذا كان عندكم اوبجيكتيف باغي لازمكم تبحثوا وتخدموا بزاف على لو سي في تاعكم، على لي كومبيتونس تاعكم، و بيان سور على لو نيتورك تاعكم. دونك ثاني كاين twitter.career اونغلي يونيفرسيتي، تقدروا تلقاو لتما واش عندهم بروبوزيسيون دو ستاج ولا ديفينمون بور étudiants. فوالا
Sinon, le processus de recrutement تاعهم, personnellement, j'ai assisté à un entretien تاع Twitter. Les questions اللي يديروهم généralement كاين le filtre RH اللي هو اللي يدير d'abord la présélection تاع les profils, يعيط لهم في le téléphone, اذا لقاهم bien OK يجوزهم l'entretien technique مع les responsables. Donc le filtre الاولاني c'est RH. Ensuite, une fois en présélection les candidats, nous battons l'équipe technique. Et je rappelle que les experts recrutement sont experts de recrutement par profil. Donc c'est une vraiment grande équipe. Ensuite, ils joueront pour les tests de programmation, pour le catagène logiciel ou là les profils techniques, ils déroulent des tests de programmation. Il a qu'un retenu, il propose une offre, on va dire يخدم. Pour les questions اللي يقدروا يبوزوهم له même إذا كان un test, comment dirais-je, entretien. Donc généralement أي حاجة حطيتها في السي في راح يسقسيوك عليها. Donc وشنو هما لي طاش تاعك، واش خدمت، واش درت من قبل، كيفاش big achievement تاعك واش كان مع les employeurs précédents، واش عندك comme point fort، واش عندك comme ما نقولش point faible mais plus الحوايج اللي راك قادر ديفلوبيهم وتخدم عليهم. عندهم كيفاش كانت الخدمه، احكي لي على لي اكسبيريونس تاع الخدمه اللي جازت، علاقتك مع لي زيكيب، شحال كنتو في ليكيب، كيفاش كنتو تخدموا في ليكيب، كيفاش كانت علاقتك مع لو ماناجر تاعك. دونك هادو كامل سي امبورطون. وثاني علاش خليت لونتربريز اللي كنت تخدم فيها وعلاش راك حاب تلتحق بتويتر. جينيرالمون تقدر تكون حارب تكنيكمون، تقدر تكون طير في لا بروغراماسيون، بصح كاين دي زيكزيجونس ولا دي سوفت سكيلز اللي لازم يكونوا في اون بيرسون اللي تخدم عند تويتر. دونك كيما هما باغ اكزومبل ما عندهمش لا كومبيتيسيون، هو ما يحوسكش تكون اكسترا توب في الدومين تاعك اذا انت ما تكولابوريش. بور لوي ما عندهم يدير بك. دونك اون فا با تو ريكروتي باسكو نتايا راك فور ونتا راك هايل، مي ما تبارطاجيش مع لي كوليغ تاعك. دونك حبيت نرجع برك لي بوين اسونسيال تاع سكيلز اورغانيزيشن اللي لازم يكونوا عند لي كومبيتونس اللي لازم يكونوا جو دير عند لي زومبلويي تاع تويتر. دونك عندك لازم يكونوا opportunistic، يحوسوا على l'opportunité ويخدموا عليها que ce soit في le projet ولا في les challenges اللي عندهم. donc toujours orienté opportunité. deuxième compétence اللي هي prioritizing، تسمى هما عندهم بزاف خدمه، عندهم بزاف جديد، عندك تقدر تنوض الصباح تلقى d'autres priorités d'autres projets. شحال عندك capacité تادابتي روحك مع هاد لي بريوريتي جدد، شحال تقدر تكون منجز في لي طاش اللي عندك وفي وقت قصير. سي غراس على prioritizing. ثاني حاجه واحده اخرى اللي هي l'innovation. حوسوا toujours على des personnes اللي عندهم des idées، sont ouverts pour recevoir les propositions de collaborateurs. donc كاين ان ingénieur جاتو ايدي في راسو حاب يابليكيها، دونك يروح يهضر مع الريسبونسابل تاعو. و généralement il y a toujours du support. ensuite يحوسوا على aussi des problem solvers، الناس اللي تحل مشاكل، ماشي غير تقعد تشكي ما قدرتش ما لحقتش ما درتش. الناس اللي تحوس على المشكل وتشوفوا كوم تشالنج وتسيي تمد اون فالور اجوتي. حاجه واحده اخرى اللي هي وقت اللي اون بيرسون في تويتر تاخذ اون ديسيزيون، لازم هاد لا ديسيزيون تكون بازي سور اون سيغتان لوجيك اي سور beaucoup plus de data, c'est-à-dire des données. ماشي voilà je pense il me semble juste تكون لا بيرسون سوبجيكتيف ولا تخدم بلي ايموسيون نتاعها، باسكو اذا سورتو كانت في الانجينيرينغ ما نورمالمون ما كاش بلاصه لي ايموسيون، كاين بلاصه لا لوجيك و الداتا.
حاجه واحده اخرى اللي هي committed to follow. دخلت في اون ايكيب، لقيت دي بروجي، دونك لازم تكون انغاجي مع ليكيب وتخدم على لي بروجي اللي تخدم عليهم ليكيب، وعندك اون كاباسيتي تكمل خدمه تاع واحد اخر بدراها. اوسي تحوس على ناس اللي كومونيكيو ويكولابوريو وسورتو يبارطاجيو مع صحابهم. كانت هذا الفيديو لنهار اليوم، مازال عندي دوطخ كونتوني ان شاء الله راح يكونوا في الفيديوهات الجايين. الى اللقاء.